الفرح ده أغبى اختراع عملته البشرية، مش بس علشان الناس بيتفرجوا على مراتك وأهل بيتك وهم بيرقصوا في أحسن صورة ليهم، لأ، ده كمان بتكون انت بكامل قواك العقلية اللي بتعزمهم على ان هم يجوا يتفرجوا على حاجة زي كده. تخيل انت تكون شاب مسلم كده، ربنا عز وجل انعم عليك بنعمة محروم منها شباب كتير زيك كده بسبب ظروفهم بقى اللي مش احسن حاجة، لان هم يتجوزوا ويعفوا نفسهم، وربنا عز وجل اداك النعمة دي. تقوم انت بقى مقابل النعمة دي بان انت تعمل فرح في اختلاط بقى اغاني رقص الى اخره. ولو هعدلك كمية الذنوب اللي بتحصل في الافراح، والله صدقني مش هتستحملها. انت مش محتاج تكون شيخ علشان تاخد قرار زي كده ان انت مش هتعمل فرح. يمكن انت اصلا مش مقتنع بيه قوي، بس طبعا بتقول ما الناس كلها بتعمل كده، الناس هيقولوا عليا ايه لو ما عملتش فرح والكلام ده كله. صدقني انت مش محتاج تكون غير راجل مسلم علشان تاخد قرار زي ده.